السلام عليكم، تحية رمضانية لكل زبناء شركة أنابيلا. جينا وجبنا لكم جديد وهو عبارة عن offre بالنسبة للأخوات اللي غادي يدوزوا معنا أو العضوات اللي غيدوزوا معنا commande أكثر من 500 درهم فما فوق. غادي نمشي لهم في ال commande ديالهم les corporels هدية واحد في ال commande، يا إما les corporels حليب مرطب للجسم، أو يقدر يمشي لهم حليب مرطب للجسم بنكهة الزهر. اذا الاخوات اللي غيدوزوا معنا commande 500 درهم فما فوق عندهم حق انهم يمشي لهم في ال commande ديالهم حليب مرطب للجسم les corporels او لا حليب مرطب بنكهة الزهر. اما بالنسبة للاخوات اللي غادي يدوزوا معنا commande وغتكون فيها جوج ديال الصبيغ، الاخوات اللي غيدوزوا معنا commande وغادي يكونوا فيها جوج ديال الصبيغ غتمشي ليهم صباغه ديال الشعر نيلي فابور وحده. يعني الاخوات اللي غيدوزوا معنا commande فيها جوج صبيغ غتمشي ليهم صباغه وحده زائدة على ال commande. وبالنسبة للاخوات اللي غيدوزوا معنا commande فيها جوج ديال les gels douche، الاخوات اللي غيدوزوا معنا commande فيها gel douche جوج غيمشي ليهم gel douche واحد فابور gratuit من الشركة. كنتمنى من الاخوات يغتنموا الفرصة ويستافدوا من هذا العرض اللي غيكون ابتداء من 1/4 الى غاية 7 شهر 4. اذا العرض غادي يكون من 1/4 الى غاية 7 في شهر 4. حظ موفق لجميع الاخوات وجميع العضوات في شركة انابيلا.